السلام عليكم خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا اليوم جيت عند الطبيب ديال العائله، ومعاه كما كتشوفوا مره بارد الحال مره سخون الحال. درتني الحنجره ديالي الحلاقم وخرج ليا الدواء، ودابا بغيت نخرج ما شاء الله. ما غادي نتسنى ان شاء الله حتى يدوز هاد الشتا وهاد التبروري. شوفوا كي كطيح دابا، فاش كطيح من الفوق من السما كتجي يعني كبيره، ام فاش كتشتت اللي كتبان لكم صغيره. كل شيء كيتجارى، خايفين على الطوموبيلات ديالهم. كان الجو زوين ولكن ولا الجو تبدل. انا مازال لداخل ما قديتش نخرج لان الشتا مجهده بزاف. هذاك خاف على الطوموبيل ديالو تهرسيه الجاج، مشى كيدخلها تحت البالكو. مشى كيديرها تحت البالكو. مشى دارها تحت البالكو. شوف شوف بغى يخرج ما قدرش يخرج من الطوموبيل. انا كنصور من الباب. راه وصلاتو النوبه عند الطبيب وما قدرش يخرج من الطوموبيل. هذاك الراجل عاد جا كيجري. الله انا قراعي كيخاصم. قال لك هاد الشتا ما خلاتنا كاع حتى نديرو الشغل، وهاد الشيء ديال الله سبحانه وتعالى. هما فاش كيبدا الصيف ما كيبغيوش طيح الشتا. ما نعرف واش الصوت ديالي مسموع ولا لا، لان دايره ماسكيرينه الكمامه. حنا مازال عند الطبيب ممنوع الدخول وين ما درتيش يعني الماسكيرينه الكمامه. البنت واقفه راه نصور لكم هاد الاجواء. سمعت مع الناس العائله في المغرب قالك سخون الحال. شفت بروري؟
غادي نوقف اخوتي حتى تسالات هاد تنقص الشتا، لان الطبيب غير حدايا راه قريب، وإلا خرجت راه ما شاء الله هاد الماء ما غاديش يشدو المظل ما شاء الله. واحد ما قدرش يخرج من الطوموبيل جاب الطوموبيل حتى قدام الباب. Fatto? Ha fatto, sì. كيسولني قال لي زعما واش ساليتي؟ قلت له راني ساليت، شاداني غير الشتا. انا نرجع لبلاصتي نجلس حتى تحبس الشتا. غنخليكم مع هاد الصور. وهنا كما كتشوفوا كل واحد كاتب السميه ديالو، يعني السميه ديال الفنان، السميه ديال الفنان اللي رسم هذا الشيء. هادو كاملين مرسومين باليد. والله الا حصلنا هنا عند الطبيب، حصلت انا بعدا، ولا اني اخوتي كنخاف، عرفتي ديك الشتا وديك التبروري قاصحه بزاف. غنمشي نطلع واش حبسات شويه. دابا حبسات شويه، غادي نخرج دابا. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. شوفوا الماء.
الحمد لله رجعت بسلام. ما بقى لي غنقول لكم بسلامه خوتي، شاركت معكم هاد الاجواء ديال الشتاء. بسلامه خوتي، الى لا فيديو القادم ان شاء الله.